محطتنا اليوم حتكون من مدينة ألمانية تقع على نهر الراين بين مدينة بون ودوسلدورف، وهي رابع أكبر المدن الألمانية من حيث عدد السكان، واقترن اسمها بأشهر عطر رجالي اللي هو الكولونيا. احنا اليوم رحلتنا حتكون الكولن، خليكم ويانا. اليوم حنتطرق لأهم الأماكن السياحية بها، وأيضاً بعض على تاريخها. أكو أهم شيء بالمدينة أول ما تتوجهوا لها حتلقون كاتدرائية الدوم اللي هي أشهر الأماكن بهذه المدينة، ومن ما تروحون بالمدينة تلقوها، يعني بكل الطرق تؤدي إلى الدوم. هذا قبل كم سنة كانوا يحفرون هنا عمودي يبنون بعمارة، بعدين من قاعد يحفرون الأساسيات لقوا هذا الطابوق، وقفوا البناء وراحوا يستكشفوا شنو هذا المكان. طلعت هناك مكان كان قلعة قديمة، وقفوا البناء وسووا هاي الساحة مالته. أجمل شيء هنا بمدينة كولن تشوفون الحداثة شلون ممتزجة ويا التاريخ، وكل شيء يحافظون على التاريخ. شوفوا هنا العمارات ويمها شلون البناء القديم. هسه هذا المكان اللي واقف فيه، هذا طبعا اشهر مكان بكولن، بحيث اذا تشوفون اي صوره عن كولن على الاغلب راح تلقوها من هنا مقصوصه، لانه هاي هنا تبين جسر القفاله ووراها الدوم يبين. هسه احنا فوق جسر اشتهر مو بس على نطاق المانيا واوروبا، اشتهر عالميا. هذا الجسر يطلقون عليه عده اسماء، جسر العشاق، جسر الاقفال، وجسر الوعود. وعمار هسه حقول لكم قصه كلش حلوه عنه، بس قبل ما يخبركم عن القصه خل اراويكم بعض الاقفال اللي هي يعني شلون يقولون وعود، انه تلقون عليها اسماء شخصين، مثلا ذكرى زواجهم، هنا مرسوم الانفينيتي، بعض القلوب، بعض الصور. لو واحد قايل لكم انه اكو واحد جسر ثاني اقدم من هذا بالاقفال، على الاغلب هو مو حقيقه، لانه هذا وراء قصه. القصه انه شنو بالالماني الشلوس اللي هو معناته قفل ومعناته قلعه، فاكو اغنيه بالالماني تقول شكدي ايم شلوس ام راين، يعني اهدي لك قلعه الراين. شو يسوون هم؟ يجيبون القفل ويهدوا له اياه للحبيبه ويشمرون المفتاح بالراين، بس على اساس يعني يهدوا لها قلعه يعني. أقول لكم شيء ثاني، انه بسنه من السنين قرروا انه يشوفون انه هل هذه الاقفال تزيد وزن الجسر وتاثر عليه، بس بعدين بعد ما سووا الاختبارات والهاي طلعت لا، لانه فكروا في بعض الاحيان انه اذا كان ياثر يوخروها. انا بالبدايه من دا اقرا التقرير بقيت متخوفه انه يوخروها في يوم من الايام. شيء كلش حلو بالليل انعكس عليه الاضواء مال المدينه، وبالصبح شلون اشعه الشمس تتلألأ بالالوان كلها. وعدد القفاله طبعا اللي تشوفوها هاي كل سنه تقريبا يتضاعف، بحيث قبل 10 سنين من جيت انا كانت تقريبا نص عدد الاقفال اللي هسه. ومثل ما تشوفون هذا الجسر هو جسر القطارات، ومن جانبين اكو مال مشاة. وطبعا بالحرب العالميه الثانيه انهار الجسر بالقصف، بس وراها رجعوا وعمروه على نفس التصميم القديم. فرقه موسيقيه تتصور فيديو يصوروهم كلش من على النهر. هسه صارت وراي الكاتدرائية مال كولن، هي تقريبا أعلى كاتدرائية بالعالم، وكانت بوقتها أعلى بناء بالعالم، ظلت فترة طويلة، ويعود تاريخ بنائها ل 1200، يعني كلش قديمة. هذاك الوقت احنا كنا على الجمال. وهنا قاعة الأوبرا مال كولن. طبعا هذا المكان يسدونه من يصير احتفال، لأنه يأثر على الصوت مال القاعة. رغم القصف الشديد اللي تعرضت له مدينة كولن بالحرب العالمية الثانية، بحيث دمرت جميع مراكزها الحيوية، كل جسورها، كل المباني الكبيرة، كل الشغلات اللي موجودة بالمدينة، بس بقت صامدة مع كل القصف. ومن هذاك الوقت لي هسه هم قاعد يصينون بها، بحيث اكو ورشه جوا مال الصيانه مالتها.
وهي صارت وراي المحطة الرئيسية مال كولن. طبعا هي من المحطات الرئيسية بالولاية مال NRV، وبعدد قطارات تقريبا مثلها مثل ديسلدورف. هاي تشوفوها صور كلش حلوه، يعني هذا قلت لكم اياه الجسر شلون مهدوم مبين، وتشوفون تصميماته مثل التصميم هسه اللي بيه، وتشوفون الدوم بعده موجود والباقي وراه كله محطم. هنا تشوفوها هنا شلون كانت الخلفيه مالته شلونها، تلقون شوف البنايه المضرره اللي حولها، بس هي البناء الرئيسي ما متضرر. وهسه وصلنا للدوم وحناخذكم جولة بداخلها. هسه طبينا لكم داخل الدوم، بس منظر كلش مهم من هذا. هلا أقول لكم قصة بناء الدوم. بعد احتلال ميلان بالقرون الوسطى جابوا رفات الملوك الثلاثة وياهم وإجوا الكولن، وقرروا إنه يحطون رفاتهم هناك. كانت أكو كاتدرائية صغيرة بمكان الدوم، بس قالوا لا، هذه الكاتدرائية صغيرة وما تليق بهم، لذلك قرروا إنه يبنون بناء مهيب اللي هو الدوم اليوم. كنيسة الدوم هي أكبر كنيسة قوطية بشمال أوروبا، وهي أيضاً مالتها الأبراج هي ثاني أعلى أبراج بالعالم، وشيلها الواحد يقدر يصعد لها عن طريق درج حجري تقريباً 533 درجة. وإحنا مرة من المرات رحنا صعدنا لها، بس كلش متعب لأنه درج حلزوني وضيق، يعني ما بي مسافة كلش كبيرة، لازم يصعد واحد وبنفس الوقت ينزلون منه. فالواحد إذا يحب يصعد يعني هاي شوية هيواجه صعوبة، خصوصا الأشخاص اللي يخافون من المرتفعات ما أنصحكم تصعدوا له. ومنها تقدرون تشترون تيكت تصعدون به لأعلى نقطة بالدوم. شوفوا هذه النبوة الصغيرة صغراته، هذا حجمها الحقيقي. اللي موجودة هنا منتشرة بالشوارع، يرسمون على أرضية الدوم. هناك أكو شخص راسم بعض الأعلام، وهذه المرة راسمة هذه الشغلات، بس إذا تشوفوها يعني رسمها كلش دقيق وحلو، صدق فنانة. تعتبر كاتدرائية الدوم من أهم الوجهات السياحية مو فقط بكولن، بألمانيا وبأوروبا، يزورها أكثر من 20,000 يومياً. هنا بساحة الدوم كانوا قايمين هنا يوم الصيني، وهاي الماركة مال أشهر كولونيا بالعالم. ويرجع تاريخ صناعة عطر الكولونيا العائلة إيطالية اسمها فيرونا، جاية من إيطاليا، وكان عندهم ولد هو اللي كان يحب العطور وصناعتها، جاب هذه الخبرة وياه من إيطاليا وبدأ يصنع هذا الشيء وسماها باسم عائلته، وبعدين حط اسم كولونيا على مودي، يعني يحب هذا البلد الجديد اللي جاء والمدينة اللي جاها، فحب انه يسميها كولونيا. ومن ذاك اليوم انتشر هذا العطر جميع انحاء العالم، اللي هو نسبة تكوينه عبارة عن عطورات موجودة ويا زيوت، بس نسبة الكحول بها تقريبا من 70 إلى 90%. وهنا المكان الورشة اللي قلت لكم عليه، اللي هم يسوون به صيانة للدوم، بحيث هنا تشوفون قطع قديمة، هناك اكو جايبين صخور، وهنا يحفرون هنا. شنو هاي النهايات؟ اوكي ماما هسه جاي يسجل وياي دوم. اذا تلاحظون بنهايه السقف مال دوم فوق هذين الشغلات المدببه تلقون اكو عباره زوا عليا
زو عليه. إذا تلاحظون بنهاية الأشكال المدببة بالدوم تلقون عبارة عن حيوانات أسطورية، وبعضها عبارة عن أشكال جدا مخيفة مال وحوش، ما أعرف ليش حاطيها هناك. إذا تلاحظون القبة مال الدوم ما بيها صليب فوقاته. هذا طبعا وراي هو المتحف الروماني، لأنه كولونيا هي أسسها الرومانيين. تعتبر مدينة كولونيا من المدن اللي كلش قديمة، تقريبا يرجع تاريخها قبل 2000 سنة، وهي محاطة بسور وأبواب، ولحد هسه موجودة واحدة من البيبان هسه حنراويها لكم. واو، هاي ايش قدكم محلات سوفينير هنا. اليوم عطلة رسمية بألمانيا، ومع إنه المحلات كلها معزلة، بس شوفوا قد الناس طالعة مكتظ بحيث المكان. بس احنا مستمرين بالبحث على بوابات المدينة. تعالوا وياي. ما بقى شيء نوصل للبوابة، بس تعبنا. واخيرا وصلنا لبوابة كولن. بعد جينا ناكل لانه خلصنا طاقة من المشي، كلش تعبنا. احنا قاعدين نتمشى بالشوارع القديمة للألتشتات، وهنا هذا المكان بالضبط هو الألتر ماركت. طبعا هذا المكان هو شنو عبارة عن حانات ومطاعم صغيرة موجودة هيك دائما يقعدون بها. طبعا بالصيف دائما يطلعون الكراسي برا، بس من تبرد الدنيا يكون بالداخل، وهذا الشيء تتميز به أكثر شيء يعني كولن وديسلدورف. طبعا اكو صراع كلش كبير بين كولن وديسلدورف. مدينة ديسلدورف هي عاصمة الNRV، بس كولن هي الأكبر ويعني تاريخها أعرق، فأكو دائما مثل الصراع أزلي بين كولن، يقولون ليش مو إحنا العاصمة للNRV. أنا هم أتعجب. ومثل ما تشوفون خلفي نصب للملك فيلهام الثالث، هو ملك بروسي انهزم على ايد نابليون، ورجع هزم نابليون ورجع لكفادريكا البرلين. واذا تحبون تعرفون اكثر عن لكفادريكا روحوا شوفوا فيديو برلين. اذا تفكرون تجون كولن بالزيارة فعيدوا التفكير، لانه راح تتعذبون كلش عم تحصلون مكان، لانه التبريكات كلش ليمتد هنا ما تلقون هواية. فأحسن شيء تستعملون القطار. القطار هواية أسهل، القطار يذبكم بالمحطة الرئيسية وبعدين تتمشون. هسه وصلنا للكورنيش مال كولن. هنا تلقون هنا وايد ناس يجون أكلهم ويقعدون، وهنا تقدرون تاخذون هنا رحلة نارية بهذا القارب. ذاك اليوم احنا ركبنا بيها وسوينا لكم عليها فيديو، تريدون نحط لكم هنا رابط فوق تقدرون تتفرجون عليها. احنا ذيك المرة كان النفر 11، بس كل ما يكون عددكم أكبر كل ما يقلل التيكت، يعني تصير فلوسه أقل. مثلا إذا كان عددكم أكثر من 20 نفر، يعني مثلا عوائل إذا أنتم تجتمعون، يصير تقريبا ب7 يورو. هنا بهاي الشجرة متجمعات ببغاءات كلتن، تقريبا يمكن شو ادري 200 بغبغاء هيجي. هذا
البناء اللي تشوفوه عبارة عن كولجام، هو عبارة عن معرض للشوكولاتة نفس شركة ليندت الموجودة بآخن. تقدرون تزوروا مكان كلش حلو بحيث انتم تختارون نوع الشوكولات ويحطوا لكم بيها المكسرات اللي انتم تعجبكم. يعني مكان كلش حلو، انصحكم تزوروه. الحلو كون انه دائما اكو فعاليات على طول السنه. تلقون اكو بالشتاء يسوون الروزمونتاج اللي هو عباره عن كرنفال، تجي بيه هوايه قوافل يوزعون بيه شوكولات ويبنون عباره عن نماذج يمثلون بها شغلات سياسيه. واكو الكون الاشتر. الكون الاشتر هذا يصير بالصيف في الشهر السابع، يكون عباره عن العاب ناريه ويا الموسيقى. طبعا هذني اثنيناتهم احنا مسويين لكم عليها فيديوهات، واحد على الروزمونتاج وواحد على الكون الاشتر. لا تريدون نخليكم همين لينك فوق تشوفونها.